السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتنا. أشبال المغرب غادي يشاركوا إن شاء الله في كأس العالم ديال قل من 17 سنة اللي غتكون في قطر سنة 2025. يلا نشوفوا شكون معانا في المجموعة وشكون غادي نلعبوا ضده. المغرب جا في المجموعة الثانية، المجموعة B، ومعاه كل من اليابان والبرتغال وكاليدونيا الجديدة. مجموعة صعيبة بصح، ولكن ولادنا قدها وقدود. الماتش الأول، المغرب ضد اليابان، نهار الاثنين 3 نوفمبر 2025، 2:30 بتوقيت المغرب، 4:30 بتوقيت قطر، ملعب أسباير زون، الملعب 3. الماتش الثاني، المغرب ضد البرتغال، نهار الجمعة 7 نوفمبر 2025، 2:30 بتوقيت المغرب، 4:30 بتوقيت قطر، ملعب أسباير زون، الملعب 3. الماتش الثالث، المغرب ضد كاليدونيا الجديدة، نهار الاثنين 10 نوفمبر 2025، 2:30 بتوقيت المغرب، 4:30 بتوقيت قطر، ملعب أسباير زون، الملعب 3. كلنا مع ولاد الأطلس. واش غيديروا الشبال بحال ما داروا الشباب؟ شكون كتوقع يفوز بكأس العالم؟ خليوا لينا تعليقكم.